كنتش هاج بس جيت عشان اشوف اخرتها معاك ولا عشان تشوفيني؟ يعني افهمك اني اقدر اعمل اللي انا عاوزاه، ولما اقول لك اني مش هاجي تاني يبقى تصدق. عينيك حلوه قوي يا جنين. هغمضها. وايديك رقيقه. لو جربت منهم قلم مش هتقول كده. وهون عليكي؟ لو طولت لسانك. وانا اتكلمت. عاوز ايه؟ جسر، لازم اروح. هتعمل ايه يا بنت انت هنا؟ ياسر يا مسبتي. قدامي يا ملكومه. ايه ده بس يا حاج ياسر؟ حسابك انت بعدين يا حماد، ولينا كلام مع كبيرك، وبعدها هتشوف اعمل فيك ايه. قدامي يا ياسر تضرب عليه. انا قلت لاخور. محمد يا ابو شكري، ولدك عايزيه من بيت يا حاج. ولدي مين؟ حماد، واختها سهاج وداير بيها ليه يا حاج؟ اسال بيت. لو في حاجه تجيبه وتيجي من الباب يا حاج. احنا لا عاوزينك ولا هنيجي لا من باب ولا من شباب. هي بنتي لعبه، لو عايز يتجوزها يتقدم، انما شغل السرقه ده لا. لم لسانك، الواد سبق وشاعري من سال عشان يقول انه عاوز يتجوزها، انا اللي قلت لا. لا دي مالها بنتي؟ مالهاش، ست ستات ما فيهاش غير عيب واحد. ايه عيب؟ انها بنتك. طب انا لو لقيته معاها حموته. قصدك تموتها هي؟ معلش، البنت لسه صغيرة ومخها مش فيها، تقدر تربيها من جديد وامها توعيها، تقولوا لها الطلوع مع الشبان عيب عيب عيب. هو ده ردك يا حاج؟ ابو زكري غلطاتك كترت، شاركت ولدي من وراي ورحت البنت اخوي من وراي، ودلوقتي عاوز حماد. انت ايه حكايتك؟ فاضل لك غلطة واحدة، ساعتها اللي رايد ربنا هو اللي هيكون. خيري ولدك كان متفق معاك، والله كان متفق معاك. روح روح يا ابو زكري ونام وتغطى كويس. ماشي يا حاج. رايحة فين يا فرحة؟ رايحة وادي العشا المهران وادي. هو مش قالك بلسانه ما تجيش تاني؟ آخر دور يما. دورك ملوش آخر يا فرحة. هروح وادي على طول. تعالي هنا يا بنت ما تفرجيش علينا الناس. خشي جوا يما، هروح وادي على طول. ماشي يا فرحة، لما ترجع يشوفي حامل فيك ايه. فاضل لي غلطة وانت هتعمل فيا ايه اكتر من كده يا حاج محمد؟ ولدك يخرب بيتي وملعوب لعبته سوا علي، والتاني يعاكس بنتي وكمان تتحكم فيا ليه؟ فاكرني ايه؟ بقى
وانت يا بنت زينب رايحة فين في نصاص الليالي؟ والله ما حروح. العوافي حج فرحة، احنا مش قلنا خلاص؟ دي اخر مرة حاجي فيها يا حج. يا بنتي ان كان علي انا عايز اشوفك كل يوم، صح كل دقيقة، والله كفاية ابص في وش ما فيش فيه غير الصدق. ما انا عشان كده جاية. عشان ايه يا فرحة؟ عشان ابص في وشك قوي وملي عيني منك، وبعدها اروح وما اجيش تاني. اصحي مهران يسلم عليكي؟ لا سيبه نايم، انا كنت جايه لك انت وماشيه. حيرتيني معاك يا فرحة. يخيبك يا حاج ابو ذكري، ايه اللي موقفك عندك؟ في حاجه وقع منك؟ انت مين؟ قمر بنت مزيونه. هياني عايزك في حاجه يا بنت. جو هديكي مبلغ عمر ابوك ما حلم بيه. ايش معنى يا حاج؟ اللي اقول لك عليه تعمليه. روح يا فرحة. حاضر مروحة. وما تجيش تاني. مش هاجي تاني خالص. طب روحي بس على مهلك. سلم على مهران.